يوتيوب السلام عليكم. المهم الخوت الكور ديالنا يكون على لي سيونس اندستريال نوتامون لاسيرفيسمون لي سيستيم اسيرفي لوتوماتيك اون جينيرال. ما تبخلوش علينا بسبسكرايب ولايك وشير، تعاونونا بها في القناه. المهم نبداو الكور ديالنا بلي ترانسميتونس لا ديتيرميناسيون ديال لي ترانسميتونس اش دو بي. غادي ندرسو جوج ديال لي كا بالنسبه المهم غادي ندرسو لي شيما بلوك لي فيهم لا شين دو روتور، ولكن غادي يكون عندنا كومونطري كاين لي شيما بلوك لي فيهم اون سول اونطري لي لا كونسيغ، و لي شيما بلوك لي فيهم جوج ديال لي زونطري لي هما لا كونسيغ و لي بيرتورباسيون. بالنسبه للبروميير كا sans perturbation. الشيما بلوك كيكون في الغالب سوا هاد لا فورم هادي، شكون هنا لا سورتي اس دو بي باغ اكزومبل، هنايا لونطري نسميوها اي دو بي، هنايا هداك ليكار اللي كيكون ديفيرونس بين لونطري و السينيال اللي راجع من سميتو من لا سورتي نسميو ايبسيلون دو بي، هادي نسميوها او دو بي باغ اكزومبل، و هنا لي ترانسميتونس نسميوهم ا و بي باغ اكزومبل. الوغ بينا نتلاقاو لا ترانسميتونس شناهي اش دو بي اش دو بي. المهم بعدا قبل غادي نديرو التسميات اللي كاين عندنا لا شين ديريكت، كتكون هي لا شين ديريكت بين لونطري و لا سورتي، هي لا شين اللي كتلي لونطري مع لا سورتي يعني بلا روتور، هادي شكون هي هادي كتسمى شين ديريكت. وعاد عندنا لا شين دو روتور اللي هي لا شين باش كترجع لونطري برينسيبال، هادي كتسمى لا شين دو روتور. الوغ لا ترانسميتونس ديالنا غادي تكون ديما كتكون لا سورتي على لونطري، يعني اس دو بي على يو دو بي في هاد الحالة. الوغ بينا نحسبو هاد لا ترانسميتونس هادي، غادي نبداو ازيرو، غادي نحطو لي زيكواسيون اللي كاين. ديما كتكون عندنا السينيال ديال لا سورتي كيساوي لا ترانسميتونس كاينه قبل منو سولون لورينتاسيون ديال لي فلاش فوا السينيال ديال لونطري اللي داخل في هاديك لا ترانسميتونس. الوغ عندنا اس دو بي ايكال ا فوا ا اللي هي لا ترانسميتونس اللي قبل منو فوا ايبسيلون دو بي، و ايبسيلون دو بي داخل من الكومباراتور، يعني اش كيدير كي كومباري يو دو بي مع اس دو بي افيك لي سيني مع لي سيني بلوس او موان اللي كاينين، يعني غادي يكون ايبسيلون دو بي تيغال بلوس فوا يو دو بي موان فوا او دو بي، اللي غادي يكون يو دو بي موان يو دو بي موان او دو بي. هنا يو دو بي ما وراها والو، يعني اش بقى هي او دو بي قبل منها بي و اس، يعني او دو بي كتساوي بي فوا اس دو بي. رجعنا عاوتاني الاس صافي سالينا. الوغ غادي نحاولو نتلاقاو غولاسيون بين اس و يو، بين اس و يو. الوغ داكشي اشنو خصنا نديرو، خصنا نحيدو لانترو اللي هو ايبسيلون. دونك عندنا اس ايكال ا فوا ايبسيلون، عندنا اس دو بي ايكال ا
fois epsilon de P, سنحيدو هذه نعوضوها ب U de P moins E de P اللي يعني A fois U de P moins خص يكون عندنا غير A و B و S في la fin غادي نعوضو E de P بقيمة ديالها اللي هي B S de P حنا بغينا S en fonction de U غادي نهزلو داكشي اللي لاصق في S لواحد الجهة وداكشي اللي لاصق في U الجهة الأخرى غادي يكون عندنا 1 plus A fois B le tout fois S de P égal كيبقى لينا من الجهة الأخرى A fois U de P donc S de P sur U de P égale à A sur 1 plus AP et là لاحظتو في الشيما بلوك برينسيبال كان عندنا لونطري كانش عندنا لونطري égal U de P ودخلنا للكومباراتور بلس وكومبارينا بموان بان سيني موان يعني او دخلت بموان في الاخر هاد موان هادي ولات بلس هنا يعني on fait attention إلا كان عندنا بلس في الشيما بلوك كيولي موان في transmittance alors moins plus كيولي plus moins transmittance tout simplement حيتاش كنجيبوه من واحد الطرف لواحد الطرف اخر داك موان كيولي بلس وكيتقلب يعني دابا وإلا جينا نشوفو هاد لا ترانسميتونس هادي عندنا في الفوق كاين A اللي هي لا شين ديريكت في التحت كاين A1 بلس A fois B A fois B اللي هي لا FTBO alors la fonction de transfert en boucle ouverte la fonction de transfert en boucle ouverte هي يعني شو كنديرو كنديرو بحال قطعنا هنا وكنحلو لاشين يعني كنشوفو بين لونطري ولا سورتي و هاد U de P يعني هادوك لي دو زونطري اللي كيدخلو للكومباراتور كنحلوهم وكنحلو لاشين كامله وكنديرو ملتيبليكاسيون ديال هادوك لي ترانسميتونس اللي كاين دابا هنايا لا اف تي بي او هي fonction de transfert en boucle ouverte il y a A fois B alors on a la FTBF donc la FTBF égale la chaîne directe elle a 1 plus ou moins selon le signe qui m'a donné la FTBF la FTBO donc si jamais par exemple là je suis entré fin marque un E de P plus un SC D درنا prélèvement و انا sorti مثلا سميتها T de P هنايا الغوتور K de P هنايا واحد إبسيلون بريم de P شنو غادي تكون عندنا لا ترانسميتونس غادي تكون عندنا لا ترانسميتونس اللي هي سميتها H prime de P est égal à la sortie sur l'entrée اللي هي لا شين ديريكت في هاد الحالة غادي تكون عندنا لا شين ديريكت
غادي تكون لنا من هنا بين لونطري ولا سورتي ديريكتومون يعني بلا روتور اللي هو سي على 1. هنا عندنا بلس غادي يولي موان. لا شين لا اف تي بي او. شنو هي لا اف تي بي او؟ كنشوفو لونطري اللي هي الكونسين كنخليوها، لونطري ديال الروتور كنقطعوها وكنحلو لا شين ديالنا كنديرو البرودوي ديال لي ترانسميتونس اللي كاين. عندنا سي و تي يعني موان سي فوا دي. غادي تكون عندنا لا فونكسيون ترانسفير ديالنا بحال هكا. ناخدو نديرو اكزومبل. ناخدو l'exemple suivant. ناخدو هاد l'exemple هذا. عندنا لونطري غادي نتلاقاو لا ترانسميتونس اللي هي اش دو بي. غادي تكون عندنا لا سورتي على لونطري اللي هي اس دو بي على اي دو بي كتساوي لا شين ديريكت بين يو اس ديريكتومون اللي هي 1 sur بي sur 1. باش بليس ولا موان غادي يكون عندنا موان حيتاش عندنا هنايا بليس. عندنا غادي نشوفو لونطري ديال الكومباراتور. هنايا لونطري اللي هي الكونسيني غادي نخليوها كيما هي. هاد لونطري الاخرى اللي راجعه غادي نقطعوها من هنايا. غادي نشوفو البرودوي ديال هادوك لي ترانسميتونس اللي كاينين. قبل منا غادي يكون عندنا 1 sur بي فوا كا اللي هي كا sur بي. غنوحدو المقام غادي تعطينا 1 sur بي موان كا. هادي هي لا ترانسميتونس ديالنا. دابا غادي ندوزو للدوزيام كا.